اي فكره خالص عن اي حاجه، انا قاعدين عادي، قاعده حاطه رجل على رجل وقاعده بس. ففوجئت بيه نازل، يعني نازل، انا قلت ايه هنتكلم هنشكره ان هو انا فوجئت بيه ان هو جاي عليا على طول بسرعه وبيهددني. نزلي رجلك نزلي رجلك. انا ذهلت، ايه ده يعني نزلي رجلك، انت حاطه رجل على رجل. فبصيت، انا ما رديتش من الذهول، انا بصيت له كده ومش عارفه اعمل ايه. ففوجئت لما المستشار مرتضى منصور يكلمني، قلت له تقفي وتنزلي رجلك. هو اكتر حاجه اذتني امبارح فعلا ان لما جينا نبلغ النكته وقال لفظ وحش جدا على الشرطه وعلى الرئيس. طبعا احنا اصلا عايشين في حماهم، فما ينفعش. انا فعلا كمصريه انا اتاذيت جدا جدا من الاسلوب ده. انا بوجه 5 رسائل او اكتر، يعني مش هعدهم، بس اهم رساله بوجهها لسياده الرئيس. يعني ده رئيسنا وده رمز الدوله بتاعتنا كمصريين، يعني لسه كان بيكرم المراه، لسه بيتكلم وهو عن اهان المراه. فازاي المراه في عصرك يا ريس بتتشتم بابذق وابذر الالفاظ بالطريقه دي ومن حد عضو مجلس نواب؟ تاني حاجه لوزاره الداخليه، وزير الداخليه، انا برضه كمواطنه يعني اتاذيت وما اسمحش ان يتوصف يعني رجال الداخليه بالوصف اللي هو وصفه. الوصف بذيء، موجود كمان على الفيديو. يعني ده يعني من ستر ربنا ان الفيديو كان بيسجل واحنا ما نعرفش ان الفيديو بيتسجل. وبعدين في كاميرات، وانا بطالب فعلا بتفريغ كاميرات النادي اللي هو استشهد بيها. انا باصر على تفريغ الكاميرات، وانه يجيبوا بقى الحشيش والكلام دوت والخن اللي ولا احنا بنلف ايه؟ في ساعة 3:30 4 الظهر بنقعد نلف. رسالة برضو بوجهها لأعضاء البرلمان ورئيس البرلمان، يعني ده فاكتين عليه لغاية امتى؟ محضر سب وقذف وتعدي، بس انت عارف لو بالضرب سبقني واشتكى. انا رحت الاسم عشان اعمل له محضر، لقيته عامل لي محضر باسم ملكه ان انا تعديت على بتوع الامن وضربتهم. انا عايزه الكاميرات اشوف بس وانا بضربهم، عايزه اشوف شكلي وانا بضرب بتوع الامن دول بشكل بس. يعني انا احترامي اهم بكتير، واحترامه للاعضاء النادي دي اهانه كبيره جدا لكل سيدات واعضاء النادي. يكفي الصوت بس اللي عمله بقه. انا اتصدمت، انا وقفت متنحه، ايه ده؟ انا ازاي حضرتك يعني انت بتنده لنا السيدات النظافه عشان يضربونا؟ انت المفروض ان احنا بنتحامى فيك انت كرئيس نادي، انت كعضو مجلس نواب، انت مش هتخوفنا. لا، في سياده وفي رئيس وفي قانون وفي داخليه وفي قضاء. القضاء اللي هو بيقعد يستهزأ بيه كل شويه والنيابه اللي بيقعد لا، ما ينفعش كده. عايزه اقول له انت بتهددنا بان انا مرتضى منصور ومحدش يقدر يعمل لي حاجه. لا، احنا مش في بلد فوضى، احنا في بلد ليها رئيس، ورئيس عظيم جدا جدا.